السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديدة في لاشين مات انفو دي زاد. في لا فيديو هذه ان شاء الله راح نشوفوا كيفاش ننستاليو ووردبريس في اوبونتو. دونك اذا ما تعرفوش ووردبريس وش هو ووردبريس، سي ان سي ار ام، باردون سي با ان سي ار ام، سي ان سي ام اس، سي ان كونتنت مانجمنت سيستم، سي ان سيستم دو جيستيون دو كونتوني. وعلاش نخدموا بالووردبريس؟ دي فوا نحبوا نكريو ان سيت ويب، ان سيت ويب بي اش بي، ان سيت ويب سامبل، مثلا سيت فيترين تاع كاش سوسيتي ولا فيه لي زانفورماسيون تاع لا سوسيتي، ولا قادر يكون ان سيت تاع او كوميرس سامبل. دونك كي نبروغراميو لو سيت هذا من الزيرو شغل يدي لنا شويه وقت. داكور. دونك ووردبريس واش يفيدنا في المشكل هذا؟ يطلع لنا ان سيت رابيدمون يكون عندك لا باز تاع ان سيت ويب. داكور. ومن بعد انت تاجوتي له دي موديول، تاجوتي له دي فونكسيوناليتي وديرو واش تحب. تقدر دير سيت او كوميرس شباب، تقدر دير سيت بور اون سوسيتي، تقدر دير به بزاف حوايج. داكور. دونك هذا هو ووردبريس، وهذا هو لوبجيكتيف تاعو باختصار. دونك كيما العاده قبل ما نبداو اي انستالاسيون واش نديرو سودو apt ابديت. دونك نديرو ميزاجور لو سيستيم تاعنا. بون هذه ماشي نيسيسير مي مليحه شاك فوا قبل ما ديروا اي انستالاسيون ديروها. كيما راكم تشوفوا راني كونيكتي ان طون كو روت. اذا ما تعرفوش تكونيكتيو ان طون كو روت تقدروا ديروا سودو اسباس اس يو صافي دير سوبر يوزر تكونيكتيو ان طون كو روت. بصح ماشي لازم تكونوا كونيكتي ان طون كو روت. كي تكون اون اوبيراسيون تحتاج دي بريفيليج الفي، راح لو سيستيم يدوموندي لكم لو مود باس تاع سوبر يوزر. داكور. دونك كيما راكم تشوفوا قريب يلحق 100%. دونك قريب يكمل تيليشارجمون اون انستالاسيون تاع لي ميزاجور. واش راح يطول بزاف بيسك انا تو التون اكزيكوتي هاد لا كوموند. كي تفوت اون لونغ دوري ما تنستاليوش وما تكزيكوتيوش لا كوموند ابديت، ثم يدي لكم وقت. مي تكونوا كي تكونوا تنستاليوها تو التون ما تديش وقت، بيسك لو سيستيم تاعكم يكون اجور بيان سور. فوالا. دونك كملت ليكزيكسيون تاع لا كوموند ابديت. دونك واش نديرو دركا؟ اول حاجه نديروها نروحو لا باز دوني باش نكرييو لا باز دوني. دونك كيفاش نكونيكتي؟ بون قبل ما نحكيو على لا باز دوني تاع ووردبريس لازم يكون عندكم لونفيرونمون انستالي. لونفيرونمون واش هو؟ اباتشي، ماي اس كيو ال و بي اش بي. دونك اذا ما عندكمش هاد لي طروا انستالي لازمكم تنستاليوهم. وانا عندي هنا في لاشين عندي دي فيديو على كيفاش تنستاليو بي اش بي و ماي اس كيو ال و اباتشي. داكور. دونك شوفوا هنا في لاشين تلقاو هاي هاد لا فيديو تاع الانستالاسيون تاع ماي اس كيو ال، فيديو هذه تاع الانستالاسيون تاع اباتشي، كاينه وحده تاع بي اش بي. داكور. هذه تاع بي اش بي. داكور. دونك اذا عندكم هادو انستالي اول حاجه نديروها نكونيكتيو لا باز دوني تاعنا. دونك نديرو ماي اس كيو ال موان او روت موان بي. واش معناتها هاد لا كوموند؟ معناتها راني حاب نكونيكتي الماي اس كيو ال بلوتيليزاتور روت او، معناتها يوزر يوتيليزاتور روت مود باس. دوك نسيزيو. دونك دير اونطري راح يدوموندي لك مود باس. سيزي المود باس تاع روت هذا ماهوش هو روت هذا سي ان كونت في السيستم في اوبونتو. روت هذا سي ان كونت في ماي اس كيو ال، ما لازمش تخلطوا بيناتهم. داكور. دونك نسيزيو المود باس تاع لو كونت تاع السوبر يوتيليزاتور تاع ماي اس كيو ال وندير اونطري. فوالا كونيكتالي سي بون راني كونيكتي هنايا. دوكا نقدر نيكزيكوتي لي كوموند ولا لي ريكات تاعي ماي اس كيو ال. باغ اكزومبل نقدر ندير show data bases بون فيرغول. هاهم لكم لي باز دوني اللي عندي في ماي اس كيو ال. سي لا ميم شوز اللي يخرج لي هنا في بي اش بي ماي ادمين. راني انستاليت في اون فيديو بريسيدونت بي اش بي ماي ادمين.
دونك تقدروا تاكسيديو لها. دونك لي باز دوني اللي راهم يخرجوا هنايا هما نفسهم اللي يخرجوا هنايا. داكور. دونك اون فوا راني في ماي اس كيو ال، واش نحب ندير؟ نحب نكريي اون باز دوني تاع ووردبريس. كيفاش نكريي اون باز دو دوني في الووردبريس؟ نكرييها بلا كوموند هذه create database wordpress default character set utf8، يعني هذا الكوداج تاع لا باز دوني. collate utf8 unicode ce. دونك سيزيو هاد لا كوموند تتكريا لكم لا باز دوني. اذا ما كنتش حابين تكريو لا باز دوني فيا لا فيناتر دو كوموند، تقدروا تجيو للبي اش بي ماي ادمين، كليكيو هنايا ديروا نيو، اكتبوا الاسم تاع لا باز دوني تاعكم هنايا ووردبريس، وديروا اونطري. خيروا واسمو لونكوداج اللي يساعدكم. بريفيرونس تخيروا هذا، تخيروا UTF-8 Unicode CE. داكور، وديروا اونطري. انا مش راح نكريي لا باز دوني منا، راح نكرييها من لا فيناتر دو كوموند. دونك هنايا ندير اونطري. دوكا بيقول لي query اوكي one row affected. نحب نفيريفي باللي لا باز دوني تاعي تكريات، ندير show database. هاي لكم لا باز دوني ووردبريس. نقدر ثاني نرافريشي هنايا في بي اش بي ماي ادمين، دوك تخرج لي هنايا لا باز دوني ووردبريس. هاي لكم لا باز دوني ووردبريس. داكور. دركا ابري ما كريينا لا باز دوني ووردبريس، نروح نكرييو ان يوتيليزاتور بور لا باز دوني ووردبريس، يعني هو اليوتيليزاتور اللي راح يوتيليزي هاد لا باز دوني ووردبريس. دونك كيفاش نكريو ان يوتيليزاتور بور في ماي اس كيو ال؟ دونك عندنا دو ميثود، سواء من بي اش بي ماي ادمين، سواء من لا فيناتر دو كوموند. نوريكم كيفاش نديروها بار ريكات، ومن بعد كيفاش نديروها من بي اش بي ماي ادمين. بار ريكات نيكزيكيتيو لا ريكات سويفونت. create user WordPress user identified with MySQL native WordPress by password. دونك هنايا حطوا المود باس اللي بغيتو ديروه الووردبريس يوزر. انا واش راح ندير كوم مود باس؟ راح ندير لو ميم نون دوتيليزاتور، راح ندير ووردبريس يوزر، يعني ووردبريس يوزر هو لو نون دوتيليزاتور وهو المود باس. داكور. دونك جيست نفيريفي بلي ما غلطتش فيه. فوالا سي بون. دوك ندير اونطري. بون هو يقول لي هنايا ايرور. بون لا ريكيت يتمد لي دي زيرور. جو بونس ما نحتاجوش هادو كامل. نسيي نحي هذه، خلي identified by. وهنا في بلاصة بورسنتاج ندير local host. local host. نشوفوا اذا تمشي هكذا. فوالا. دونك l'utilisateur تكريا. دونك هذه c'est une façon de créer un utilisateur. اذا تحبوا تفيريفيو بلي l'utilisateur هذا تكريا، ديروا لا ريكات select user from mysql.user. واش معناتها هاد لا ريكات؟ عندنا اون باز دوني ماي اس كيو ال هاي ليكم، فيها اون طابل واسمها يوزر. هاد لا طابل فيها لي زوتيليزاتور تاع ماي اس كيو ال. دونك كي نديرو سيليكت يوزر فروم ماي اس كيو ال بوين يوزر، راح يخرجوا لنا تو لي زوتيليزاتور اللي كاينين في ماي اس كيو ال. ديروا اونطري. فوالا هاو عندنا دو زوتيليزاتور، عندنا روت وعندنا ووردبريس يوزر. دونك تكريا لوتيليزاتور. داكور.
تحبوا تفيريفيو في بي اش بي ماي ادمين باللي لوتيليزاتور تكريا، تقدروا تجيو هنايا البي اش بي ماي ادمين، كليكيو روحوا ل لا باج داكاي تاع بي اش بي ماي ادمين، روحوا لهنا اليوزر اكونتس، هاو لكم ووردبريس. داكور، هاو لكم لوتيليزاتور اللي كرييناه. تحبوا تكريو ان نوفال اوتيليزاتور، كليكيو هنا اد يوزر اكونت وتاجوتيو لوتيليزاتور تاعكم. داكور، دونك راني نوريلكم هكذا بار روكات و بار انترفاس جرافيك بي اش بي ماي ادمين باش تستافدوا من لي دو. داكور، تحبوا ديروا هكذا تحبوا ديروا هكذا. انا بيرسونيلمون نحب نعرف لي دو. داكور، نتوما شوفوا واش تحتاجوا. دونك اون فوا كرينا لوتيليزاتور واش لازمنا؟ لازم نعطيو لوتيليزاتور هذا، نعطيو له لاكسي كومبلي لا باز دوني ماي اس كيو ال. واش معناتها لاكسي؟ صدر يقدر يدير نيمبورت كيل اوبيراسيون على باز دوني، يقدر ياجوتي سوبريمي موديفي. داكور، لا روكيت اللي تعطي لي دروا لوتيليزاتور ووردبريس يوزر على لا باز دوني ووردبريس هي لا روكيت سويفونت: grant all on wordpress.etoile to wordpress user arobase ندير هنا localhost. ستادير مد لاكسي لوتيليزاتور هذا ووردبريس يوزر على لا باز دوني ووردبريس بوان ايطوال. واش معناتها ووردبريس بوان ايطوال؟ صافي دير توت لي طابل تاع ووردبريس، بيسك ووردبريس هي لا باز دو دوني، بوان ايطوال تسمى توت لي طابل. داكور، دونك ندير اونطري، فوالا لا ريكيت تيكزيكيتات. نحب نفيريفي باللي هاد لا ريكيت صح تيكزيكيتات كوتي وورد كوتي بي اش بي ماي ادمين في ووردبريس. كليكيو على بريفيليج، شوفوا واش كتب لكم هنايا، يقول لكم يوزرز هافين اكسس تو ووردبريس. شكون هما لي زوتيليزاتور اللي يقدروا ياكسيديو لووردبريس؟ هما روت ووردبريس يوزر. روت سي نورمال، علاش؟ باسكو سي لو سوبر اوتيليزاتور، يقدر ياكسيدي لاي طابل لاي باز دو دوني. ووردبريس يوزر عنده لاكسي باسكو هذا وين مدينا له لاكسي. داكور، دركا باش نفاليدي لي شونجمون اللي درتهم هذا وين في ماي اس كيو ال، نيكزيكوتي هاد لا ريكيت، ندير فلاش بريفليجز ومن بعد ندير اكزيت. فوالا، ندير كلير. هكذا نكونوا كملنا لا كرياسيون تاع لا باز دوني، لا كرياسيون تاع لوتيليزاتور دو باز دو دوني، اي مدينا لاكس تو لي زاكسي لوتيليزاتور ووردبريس يوزر على لا باز دو دوني ووردبريس. جيسبر تكون ليطاب هذه كلار. دونك هنا نكونوا كملنا كوتي باز دو دوني. ليطاب دوزيام اللي راح نديروها في الانستالاسيون تاع ووردبريس هي كوتي بي اش بي. راح ننستاليو كلكو زيكستونسيون بي اش بي اللي بالك تحتاجهم لابليكاسيون تاعنا ووردبريس. دونك سيزيو هاد لا كوموند عندكم. دونك راح لي زيكستونسيون اللي راح ننستاليهم هما بي اش بي كيرل، بي اش بي جي دي، بي اش بي ام بي سترينغ، بي اش بي اكس ام ال، بي اش بي اكس ام ال ار بي سي، و بي اش بي سوب، بي اش بي اي ان تي ال، و بي اش بي زيب. بون اذا تحبوا تعرفوا هاد لي زيكستونسيون واش يديروا تقدروا تحوسوا عليهم في جوجل كل وحده واش دير. مي نقدر نعطيكم اكزامبل. بي اش بي جي دي هذه هي لا بيبليوتيك جرافيك تاع بي اش بي. بي اش بي ام بي سترينغ هي ستون اكستونسيون اللي تسهل لو تريتمون دي شان دو كاركتير. بي اش بي اكس ام ال هاي باينه من اسمها باللي تاع لي فيشي اكس ام ال. داكور، بي اش بي زيب اكستونسيون اللي تسهل تريتمون تاع لي فيشي زيب. باغ اكزومبل الابلود، تحب تابلودي ام فيشي زيب، دونك لازم تكون عندك هاد ليكستونسيون انستالي. فوالا، دونك هادي اون بريف لي زيكستونسيون اللي راح ننستاليهم. دونك ندير اونطري باش تبدا الانستالاسيون. بون بيان سور كيما العاده الانستالاسيون راح تكون بار انترنت. دونك واش راح يدير؟ راح يتيليشارجي هاد ليكستونسيون بالوحده، من بعد كيكمل تيليشارجمون ينستاليهم. بون بيان سور ابري لانستالاسيون تاع هاد لي
زيكستونسيون لازم لنا ريديماريو لو سيرفر تاعنا اباتشي باش يولي يخدم بهذه زيكستونسيون. دونك الانستالاسيون قريب تكمل. فوالا دونك هكذا كملنا الانستالاسيون تاع هذه زيكستونسيون. كيفاش نريديماريو لو سيرفر اباتشي؟ نديرو سيستم ctl restart apache 2. بون انا راني اون مود روت نقدر نيكزيكوتي لا كوموند. نتوما اذا ما راكمش كونيكتي اون طون كو روت ديرو sudo. D'accord, puisque c'est une commande qui nécessite des privilèges élevés. Donc, dire entrée. Voilà. تحبوا تفيريفيو بلي اباتشي راه طالع راه en cours d'exécution ديروا statut. هاو يقول هنايا running كما راكم تشوفوا. دونك راه يمشي اباتشي. La prochaine étape في l'installation هي la création تاع le fichier de configuration WordPress في le serveur تاعنا Apache. Donc نسيزيو هاد la commande. Donc راح نكريو ان fichier wordpress.conf في le serveur تاعنا Apache في le lien هذا etc apache 2 sites available wordpress.conf. ديرو entrée وحطوا هاد لي 3 ليني في هاد لو فيشي. داكور باش توفغارديو ديرو كونترول او اونطري بعد كونترول اكس باش تخرج. اذا تعرفوا شويه الوردبريس ووردبريس عنده اون اوبسيون تاع بيرمالينك تاع لي ليان بيرمانون. دونك هاد لا فونكسيوناليتي باش تمشي لازم لنا ناكتيفيو لو موديل ري رايت. باش ناكتيفيو لو موديل ري رايت نستعملو هاد لا فونكسيون ولا هاد لا كوموند sudo a2 nmod rewrite to activate the new configuration you need to run systemctl setup. دونك هو يقول لي باش تاكتيفي هاد لو موديل لازم تريديماري لو سيرفر اباتشي. دونك نريديماريه هكذا systemctl restart apache 2. فوالا دونك هكذا نكون اكتيفيت لو موديل ريرايت. بون اذا تحبوا تعرفوا واش معناتها بيرمالينك هذه واش هو لو موديل ريرايت هذا، لوبسيون هذه تخلينا نكريو دي ليان ليزيبل، يعني دي ليان ليزيبل بار لاتر هيومان. باغ اكزومبل لو سيت تاعكم قادر يكون باغ اكزومبل هكذا example.com. بون راني نكتب هنا مش فينتر دو كوموند، راني نكتب ماشي كوموند، راني نكتب هكذا كبر. دونك .com سلاش مثلا 2020 سلاش باغ اكزومبل عباليش comment installer WordPress Ubuntu. دونك ليان كيما هذا راهو ستان ليان ليزيبل. دونك باش نكريو دي ليان هكذا لازم لنا ناكتيفيو لو موديل اللي رايت هذا. دونك هكذا باش تكونوا شويه على بالكم واش راني ندير. داكور بون حنا بويسك درنا كلكو موديفيكاسيون على لو سيرفر تاعنا ويب، لازم نيكزيكوتيو هاد لا كوموند باش ناكتيفيو هاد لي شونجمون باش نفاليديوهم. داكور دونك نديرو sudo apache 2ctl config test. بون اذا خرج لكم ميساج كيما هذا could not reliably determine the server's fully qualified domain name، صافي با دير بلي لا كوموند هذه ما مشاتش، صافي دير بلي بالك لو سيرفر تاعكم ما عندوش ان نون. دونك باش تمدو ان نون لو سيرفر تاعكم روحوا لو فيشي هذا etc/apache2/apache2.conf و ايديتيوه. دونك باش تيديتيوه ديروا sudo nano هكذا. دونك هنايا بالك لو سيرفر تاعكم ما عندوش ان نون تقدروا تمدوا له ان نون. داكور
داكور مي دو توت فاصون ما تفهموش بلي لا كوموند هذيك ما مشاتش. دونك انا نخرج من لو فيشي هذا روديماري دو سيرفر تاعي باردون. دونك نتيليشارجي لو فيشي زيب نتاع ووردبريس. دونك نتيليشارجيه ومن بعد نديكومبريسيه. دونك انا اون جينيرال كي نتيليشارجي ان فيشي زيب دونك نحب نحطو في دوسي طومبورير. دونك نروح سلاش تي ام بي وهنايا نيكزيكوتي لا كوموند اللي راح تيليشارجي لي لو فيشي زيب نتاع ووردبريس. دونك هذه هي لا كوموند. ما عنديش كيرل انستالي. بون تقدروا ديروا دبليو جيت داكور. مي انا راح نستالي كيرل. راح ندير apt install curl. دونك كيما راكم تشوفوا الحاجه المليحه في لينكس كي تكونوا تخدموا اذا عندكم ما كاش موديول ولا كاش باكاج ولا حاجه مش انستالي تقدروا تنستاليوها سور بلاص. يعني جوست اون كوموند وانتم انستاليتوهم مش راح يدير لكم بزاف وقت. جوست يفو جوست تكونوا كونيكتي على انترنت هذا ماك. دونك فوالا كملنا الانستالاسيون تاع كيرل. دونك نعاود لا كوموند تاع قبيل لونسيها. دونك فوالا وي تيليشارجي. كي كمل تيليشارجمون في لو دوسي تاعي تي ام بي راح نلقى له فيشي زيب نتاع ووردبريس. دونك وين راه دوسي تامب تاعي هاوليكم راني في لاراسين ندخل تامب فوالا هذا هو الدوسي تومبيرور راح نلقى هنايا ووردبريس. دونك لو فيشي راح يكون اسمه latest.tar.gz. هاوليكم latest.tar.gz. دونك راهي تيليشارج. le fichier je pense fait 12.3 mégas jusqu'à présent téléchargé منه شحال 8.4 دونك بقات واحد 4 ميجا هكذاك. فوالا دونك كملت الانستالاسيون تاع ووردبريس. دونك نيكستراكتيو لو فيشي هذا. دونك نديرو لا كوموند هذه tar xzvf لو نون تاع لو فيشي تاعنا اللي هو latest.tar.gz. دير اوكي. دونك هو اكستراكتي دون ان دوسي ووردبريس. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا في لو دوسي تي ام بي كي درنا ليكستراكسيون خرج لي لو دوسي هذا ووردبريس. دونك ندخلو الدوسي هذا هو الووردبريس. هذا هما لي فيشي تاعو داكور. دركا نكرييو ان فيشي htxs بور ووردبريس تاعنا. دونك نديرو touch tmp/wordpress/.htxs. علاش نكرييو هاد لو فيشي .htxs باش كيحتاجو الووردبريس. بون ماشي دوكا مي قادر بلوطار يحتاجو. دونك حنا نوجدوه نكرييوه باش ما يديرلناش دي بروبليم في الانستالاسيون في لوتيليزاسيون. دركا نكرييو ان فيشي دو كونفيغوراسيون تاع ووردبريس. ووردبريس عنده ان فيشي دو كونفيغوراسيون اكزامبل راه في لو دوسي wp config. باردون ماشي wp config. سي ان فيشي واسمو wp config sample. دونك حنا نكوبيو هذا لو فيشي ونحيولو هذا سامبل هذه نخليو اسمه wp config.php. هذا مكان. دونك كيفاش نديرو
نسيزيو هاد لا كوموند cp تما نكوبييو لو فيشي هذا wp config sample wp config.php في لو ميم دوسي، نخليوه في لو ميم دوسي. دونك نديرو اونطري، نجيو هنايا نلقاو لو فيشي تاعنا wp config، هاوليكم كوبينا هذا في هذا. داكور. بون كنا قادرين نرينوميو ديريكتومون هاد لو فيشي wp config sample، بصح حنا نخليوه نغارديو لو فيشي اوريجينال اون سي جامي نحتاجوه بلو طار. داكور. نزيدو نكرييو ان دوسي ابجريد يحتاج ووردبريس من بعدا كي يحب يدير الابجريد والميزاجور تاعو. دونك لو دوسي هذا وين يكون؟ ابجريد يكون داخل wp content. داكور، يكون هنايا. دونك نكرييو لو دوسي هذا بلا كوموند هذه ميك دير tmp wordpress wp content upgrade، ندير اونطري. فوالا هاوليكم لو دوسي خرج لي هنا. داكور. دركا مادام كريينا درنا تيليشارجينا الوردبريس وموديفيناه ودرنا لا كونفيغوراسيون نيسيسير، دركا نكوبيو لو دوسي هذا ووردبريس ونحطوه وين لازم يتحط مع لي سيت تاعنا في لو سيرفر ويب. بون حنا في لو سيرفر ويب اونفا انايا كيفاش راني نخدم، راني نحط لي سيت في لو دوسي /var/3w، ستادير هنايا نرجع شويه هنايا /var/3w، هذا هو لو دوسي اللي نحط فيه لي سيت. داكور. دونك كيفاش نكوبيو الوردبريس، نديرو تو سامبلومون نديرو هكذا cp wordpress tmp/wordpress نكوبيوه الفار /3w/wordpress. بون علاش درنا هنايا سلاش بوان، صافي دير سلاش تو لي فيشي، تسمى ووردبريس بلي فيشي تاعو كامل نكوبيوه للدوسي هذا var/3w/wordpress. دونك نورمالمون كي نيكزيكوتيو هاد لا كوموند راح نشوفو دوسي جديد هنايا واسمو ووردبريس. دونك ندير اونطري. فوالا هاوليكم لو دوسي ووردبريس بلي فيشي تاعو كامل. هاوليكم لو دوسي ابجريد وهاوليكم لو فيشي wp config.php. دوكا راح نيكزيكوتيو 3 كوموند باش نريغليو البروبريتير ولي دروا داكسي على السيت تاعنا ووردبريس. دونك لا بروميير كوموند هي هذه تاع الاونر شيب. بون اذا حبيتو نشرح لكم شويه هاد لا كوموند، صافو دير الاونر تاع هاد لو دوسي ووردبريس هو اليوزر 3w داتا والجروب 3w داتا. هذا هو اليوزر اللي يخدم به اباتشي. يعني نختصر لكم، اذا حبيتو تزيدو تعرفوا اون ديتاي هاد لا كوموند تقدروا تروحوا تحوسوا في جوجل على لا كوموند هذه ch-own هي اختصار تاع change owner. داكور. مي دو فاصون لا كوموند هذه نيسيسير باش يفونكسيوني لو سيت تاعنا بيان. لا دوزيام كوموند نبدلو لي دروا داكسي على ولا نبدلو لو مود ديكزيكسيون تاع لي دوسي. دونك نديرو هكذا دي هذه معناتها اكزيكسيون دوسي باردون. دونك هكذا نزيدو اون اوتر كوموند دو دروا داكسي على لي فيشي. دونك اف هذه معناتها لي فيشي، دير اونطري. فوالا دوكا نريغلو لو فيشي تاعنا دو كونفيغوراسيون wp config.php. دونك نحتاجو نيكزيكوتيو هاد لا كوموند باش نريكوبيريو واحد لي كلي هكا اللي نحتاجوهم في لي فيشي دو كونفيغوراسيون تاعنا. دونك سيزيو هاد لا كوموند. بون لا كوموند هذه كيما راكم تشوفوا راح تعطينا كلكو كلي. دونك هاد الكلي هادو لازم نكوبيوهم في لو فيشي تاعنا config.php. دونك نفتحوا لو فيشي تاعنا config.php. دونك ليطاب هذه راح نديرها مانيوالمون، مش راح نديرها بلي كوموند. دونك راح نكوبي مانيوالمون. دونك هاوليكم wp config
نفتحو. هذا كان إديتور دو تكست. لازم نفتح لو الدوسي هذا en tant que root. والله بالك كيفاه ندير، بالك نفتح نوتر une autre fenêtre de commande. نجيب une autre fenêtre de commande ونفتح فيها لو فيشي تاعي wp-config.php. فوالا. دونك لي كلي اللي عندي هما auth key, secure auth key, logged in key. دونك نحوس على هذو في لو فيشي هذا wp-config.php. هاي ليكم. دونك هنايا نسوبريمي هاد لا فالور ونحط فيها auth key. auth key وين راهي؟ هذه هي الاولى هذه. دونك نكوبييها. نورمال تصلح لي ندير هكذا كوبي وندير هنايا بيست. فوالا نورمالمون صلحت. فوالا هكذا. نجيب لا دوزيام كلي لا ميم فاصون. نكوليها هنايا. بون سوبريمي هادو اون فوا بور توت. فوالا. لوجد ان كي. لازم نكوبيي واش كاين داخل لي زابوستروف. مانيش نكوبيي باردون. مانيش نكوبيي. دونك فوالا راني كملت لا كوبي. درت بوز لا فيديو باش ما تجيش، باش ما نطولش عليكم. دونك راني كملت لا كوبي. ندير كونترول او باش نسوفغاردي وندير كونترول اكس باش نخرج. فوالا. دونك هكذا نكون كوبييت لي كلي تاوعي. دونك ندير هنايا كلير باش نفاسي ليكرون. دوكا في لو ميم فيشي نرجعو لو ميم فيشي تاعنا wp-config نعاودو نفتحوه. خصنا نزيدو 3 فالور. نزيدو الاسم تاع لا باز دوني وتاع السيرفر تاعنا. باردون، الاسم تاع لا باز دوني والاسم تاع اليوزر تاع لا باز دوني والمود باس نتاع اليوزر تاع لا باز دوني. دونك الاسم تاع لا باز دوني هو اذا شفيتو ووردبريس. بون اذا ما شفيتوش عليها هاي لا باز دوني اللي كريناها. دونك اسمها ووردبريس. والاسم تاع اليوزر تاع لا باز دوني هو ووردبريس يوزر. واذا شفيتو قلت لكم المود باس نديرو لو ميم هو اليوزر تاع الباز دوني. دونك ندير ووردبريس يوزر. ووردبريس يوزر. داكور. ندير كونترول او باش نسوفغاردي. ندير كونترول اكس باش نخرج. هكذا نكونو كملنا لا كونفيغوراسيون نتاع ووردبريس. دوكا باش نكملو الانستالاسيون تاع ووردبريس لازمنا نروحو للنافيغاتور. بون قبل ما نروحو للنافيغاتور ويب باش نكملو الانستالاسيون تاع ووردبريس لازمنا نديرو كلكو موديفيكاسيون. دونك نروحو لو دوسي /etc/hosts.
باردون ندير نانو ماشي سي دي باسكو او تي سي سلاش هوست سي ان فيشي وانا راح نديتيه داكور فوالا هاوليكم دونك انا لو سيت تاعي ووردبريس راح نسميه هكذا راح نحطو في لو لين هذا سي ان لين فيرتوال راه ماشي سي با ان لين ريال wordpress.matinfodz.com كيما قلت لكم سي ان لين فيرتوال سي با ان لين ريال وراح نمابيه مع لادريس هذه 192.168.1.41 علاش خيرت لادريس هذه باسكو هي لادريس تاع لا ماشين تاعي هذه هي لادريس لوكال تاع لا ماشين دونك هذا سي ان هوست فيرتوال داكور دونك هذه الحاجه الاولى دونك لازم ديروها نتوما ثاني نخرج الحاجه الثانيه لو فيشي تاعي wordpress.conf درت فيه كلكو موديفيكاسيون دوك نشوفوه دونك ندير nano slash etc slash apache slash wordpress.conf word ماشي wordpress slash sites available slash wordpress.conf فوالا دونك واش هما لي موديفيكاسيون اللي درتهم رديتو هكذا كريت ان فيرتوال هوست كيما كنت نقول لكم بون سيرفر ادمين هذه حطوها واش حبيتو انا درت admin @matinfodz.com هذا هما اللي يهمو الزوج هذو enfin هاد الثلاثه سيرفر نيم واش حطيت wordpress.matinfodz.com وزدت له ان الياس اللي هو www.matinfodz.wordpress.matinfodz.com والدوكيمنت روت هذا تري امبورطون هنايا نعطيو لو لين ريال لو لين فيزيك في الديسك تاع ووردبريس تاعي اللي هو var/www/wordpress وهذو خليهم كيما راهم هذو تاع الفيشي لوغ برك باش يلوغي لي زيرور داكور تقدروا تحطوا واش تحبوا هنايا داكور دونك كي ديروا هذه دو زيتاب وتروحوا للنافيغاتور تحطوا wordpress.matinfodz.com يخرج لكم ووردبريس نسيوها دونك ندير اونجلي جديد بون ندير هكذا معليش نروح المات ماشي مات ووردبريس بوان matinfodz.com ندير اونطري نورمالمون يخرج لي ووردبريس سي تو فا بيان بيسك كرييت ان فيرتوال هوست فوالا خرج لي ووردبريس كرييت ان فيرتوال هوست اللي هو wordpress.matinfodz.com ومابيتو مع لا ماشين لوكال تاعي داكور فوالا دركا نكمل كلكو تريك برك نديرهم كوتي ويب دونك هنا ديروا خيروا لا لونغ انا نخلي اونجلي خيروا لا لونغ ديروا كونتينيو تقدروا ديروا فرونسي اذا حبيتوا سايت تايتل نسميه باغ اكزومبل مات انفو دي زد يوزر نيم باغ اكزومبل نسميه ادمين باغ اكزومبل باسورد نديرو ادمين ثاني ندير ادمين باسكو سي سيت دو تيست برك مش بون هنا يقول لكم فيري ويك تسمى يقول لكم مود باس تاعكم فابل سي با امبورطون باسكو رانا نتيستيو برك بصح اذا كان راكم في ان انفيرونمون دو برودكسيون تسمى راح تحطوا ان سيت في ان سيرفر ويب سور انترنت لازم تكريو ان مود باس قوي نكونفيرمي الباسورد بون كوشي هذه باش نكونفيرمي الباسورد ايميل ندير باغ اكزومبل مات info dz.ask@gmail.com داكور ومن بعد نكليكي انستالي ووردبريس بون وش هي لا باز دوني اللي راح يستعملها لوتي هذا دانستالاسيون راح يستعمل لا باز دو دوني اللي كريناها قبيل اللي هي ووردبريس هذه داكور كيما راكم تشوفوا فيها لا باز دوني درك راهي فارغه نكليكي على انستال ووردبريس
دونك راح يدي شويه وقت بيان سور، باسكو راح يكريي دي طابل راح يحط فيهم لو كونتوني، دونك راح يشارجي حوايج، دونك سي نورمال يدي وقت. فوالا ومن بعد سي بون ندير لوغين وندير ادمين باردون ادمين ندير ريمبر مي لوغين. دونك يستعمل لو كونت اللي كرييتو هذا من فوالا. دونك راني لوغيت الباك اند ولا لا بارتي ادمينستراسيون تاع لو سيت نتاعي. نحب نشوف لو سيت تاعي كيفاه يخرج، نروح هنايا فيزيت سايت ونكليكي عليه. دونك هذا هو لو سيت وهذه لا بارتي ادمينستراسيون تاعو. تحبوا تبدلوا حاجه تبدلوها. بون انا راح نحبس هنا في لا فيديو هذه بيسك ديجا راني في 40 مينوت، مانيش حاب نزيد اكثر من هكا. جو بونس هذه هي اطول فيديو درتها، وبالك راح ندير دي فيديو واحد اخرين نحكيو فيهم على ووردبريس. مي بون اذا لحقتوا هنايا صافي دير راكم انستاليتو ووردبريس. داكور فوالا. دونك سمحوا لي لا فيديو خرجت طويله بزاف، مي الفالي نشرح حوايج او فور يا ميزور، ما نقدرش نطيش لكم ديريكت هكذا ووردبريس وخلاص. جيسبر تكونوا استفدتوا تكونوا فهمتوا من هذا لا فيديو. واذا عندكم دي كيستيون ولا دي بروبوزيسيون تقدروا تخلوهم لي في لا بارتي كومونتير نتاع هذا لا فيديو. فوالا على بروشين فيديو ان شاء الله. السلام عليكم.